هذا ليس حبا في غزة، وإنما خوفا على شواطئ المجدل وعسقلان من انتقال الأمراض له. غباء جدا من أي إنسان أن يستخدم الأمراض المعدية كسلاح في منطقة جغرافية هو يعيش فيها. التسجيل في وزارة الصحة أصبح بالورقة والقلم. 1 ملي من المياه العادمة سنتي، يعني سنتي صغير بيحتوي على 10 أس 9 ل 10 أس 13، يعني 10 حط قدامهم 9 أصفار، أو 10 حط قدامهم 13 صفر بكتيريا أو فيروس في السنتي الواحد. بقول له يا أخي مش راضيين يكتبوا لنا المضاد الحيوي هذا، طب أنا بدي المضاد الحيوي هذا. طب الطبيب بقول لك يعني إنه مش لازم المضاد الحيوي. قال له هو مش بعرفه، هو الطبيب مش بعرفه. بعض المرضى توفوا من أمراض جلدية، لا شيء يقارن بهذه الحرب. 100,000 حالة من التهاب الكبد الوبائي ألف. أنا شخصيا لو مرضت أخجل أن أذهب إلى المستشفى. ماذا سأقول للطبيب ونحن لنا عشرات السنوات نحاول شراء هذا المجهر وهو يعني مرتفع الثمن، إلا أنه نجابه أيضا بالرفض، والحجة أنه أيضا يستخدم لأغراض أخرى. معكم دكتور عبد الرؤوف المناعمة من الجامعة الإسلامية من قطاع غزة. كان لقاء الحقيقة لقاء رائع جدا. أنا شخصيا يعني استمتعت بالحوار مع الأخ أحمد. تطرقنا إلى مواضيع متنوعة في مجال تخصصي اللي هو الأحياء الدقيقة. أثار أستاذ أحمد مجموعة من القضايا نرجو أن تكون يعني مفيدة للمشاهدين والمستمعين لهذا البرنامج الجميل. أيضا على المستوى الشخصي أنا أعتقد أنه البودكاست هذا أضاف إلي أبعاد أخرى إن شاء الله نستفيد منها في المستقبل بإذن الله. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم الدكتور عبد الرؤوف المناعمي. في حوارنا لليوم رح نخوض في تفاصيل الأخبار المنتشرة حول انتشار الأمراض أو الأوبئة في قطاع غزة، واللي كثر الحديث عنها في الأشهر الأخيرة بشكل واسع جدا. من ناحية التحذيرات اللي عودة أمراض انتهت حول العالم، تخوفات من عودتها في قطاع غزة، أو تخوفات من انتشار أمراض بشكل واسع قد تؤدي إلى مآلات وتبعات خطيرة جدا. هنالك أخبار كثيرة عن انتشار الأمراض الجلدية، وهنالك أيضا الحديث عن انتشار واسع لالتهاب الكبد الوبائي، وأيضا هنالك حديث عن سوء التغذية الناتج عن الإسهالات المزمنة أو الإسهالات المستمرة على مدار أشهر. بالمقابل في حوار وفي حديث عند العاملين في القطاع الصحي والباحثين أنه ما يتم استخدامه ما يحدث اليوم هو استراتيجية لدى الاحتلال من خلال استخدام الأمراض لمحاربة أهل غزة، قتلهم ودفعهم باتجاه التهجير، وهو ركن من أركان الإبادة. في المقابل هنالك البعض اللي بشوف أنه هذه أعراض جانبية للقتل والدمار والنزوح ومحاولات التهجير اللي بيقوم فيها الاحتلال. النقاش ما بين الاثنين قائم على فكرة قديش الاحتلال بيقدر يستخدم الأمراض لدفع الناس باتجاه الهجرة أو قتلهم، كون هنالك جغرافيا واحدة متصلة لا يستطيع الاحتلال عزل نفسه أو عزل قطاع غزة عن جغرافيته أو عن جنوده اللي موجودين في القطاع. في حوارنا اليوم رح نرجع لسنين الحصار الأولى في محاولة لفهم كيفية محاصرة وتدمير القطاع الصحي على مدار السنين. رح نرجع للحروب السابقة عشان نتأكد ونشوف فعليا تبعات كل حرب شو أنشأت وكيف تفاقمت الأحداث وصولا للحرب الإبادة اللي ما بلشت من نقطة صفر. كان هنالك حصار للقطاع الصحي، وكان هنالك بعض التفاصيل اللي بتتعلق بالأمراض والأوبئة اللي لما إجت الإبادة فاقمتها. قبل ما أبلش بدي أوجه شكر خاص للعزيز أسامة صالح اللي ساهم في تنفيذ هذه الحلقة على مستوى ميداني بتوفير كافة الأمور التقنية. شكرا جزيلا أسامة، وشكرا جزيلا لمشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم، أسئلتكم للمواضيع والأسئلة.
وشكرا على اشتراككم في قنوات اليوتيوب ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لإلكم دائما. وشكرا أيضا لكل الداعمين وكل من يدعم تقارب من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. دكتور، قديش غلبناك لو وصلت لهذا الموقع؟ انت وين اليوم مقيم؟ أنا سكن المغازي، لا قريب يعني أبو تقريبا 10 دقائق فقط من المكان بالسيارة يعني. اوكي. ومشي؟ لا بدها يمكن ساعة إلا ربع تقريبا. اوكي. كم كيلو؟ ما عنديش فكرة والله، يعني يمكن 5 هيك أو 6. لا يعطيك ألف عافية. دكتور، احنا بالعادة بنبلش البرنامج بنترك للضيف يعرف نفسه كما يحب، مش زي ما موجود على جوجل. فإذا بتساعدنا فعليا بتعريف نفسك كما تحب، مثل بالجانب المهني وبالجانب الشخصي، وتشاركنا هيك تفاصيل عنك، بكون ممنون لك. تفضل. أخوكم في الله عبد الرؤوف علي المناعمة، أستاذ دكتور في الجامعة الإسلامية، أسكن مخيم المغازي. ولدت لأبوين هاجر أصلا من سدود، يعني أنا أصلا مش من سكان غزة. درست الابتدائية والإعدادية والثانوية في مدارس وكالة الغوث، ثم خرجت للدراسة إلى الفلبين. درست بكالوريوس علوم طبية مثبرية، ثم ماجستير أحياء دقيقة، ثم عدت إلى غزة وعملت مساعدا للبحث في الجامعة الإسلامية، وتدرجت في المناصب، ثم حصلت على درجة الدكتوراه، وعملت يعني في عدة مناصب إدارية بالجامعة، آخرها كان عميد الجودة والتطوير في الجامعة. وكنت قبلها قد عملت نائبا لرئيس الجامعة للبحث العلمي، وعميدا للقبول والتسجيل، وعميدا لكلية العلوم الصحية. فهذا باختصار يعني عبد الرؤوف المنعم. وكيف بتحبش يتم تعريفك ولا وصفك؟ عبد الرؤوف المنعم، عبد الرؤوف، كيف ما بتحب؟ عبد الرؤوف. اوكي. نعم يعني تجريد عبد الرؤوف. نعم عبد نعم. الرؤوف المنعم اوكي. نعم. ودكتور، قصتك مع فلسطين كيف بلشت بالنشأة؟ أنا طبعا ولدت في العام 67 يعني، وشهدت فترة من الفترات العصيبة على يعني على قطاع غزة. وربما يمكن أكثر شيء بأذكره من الذاكرة في تلك الفترة هو يعني دموع أشخاص عزيزين، والوالد والجدة. والدي عندما كان يتحدث عن الهجرة وعن السدود كان يعني هذه اللحظات التي أراه فيها يبكي. وكذلك الأمر بالنسبة لجدتي التي أنا أعتبرها أسطورة في حب الوطن. يعني أنا يمكن كنت في السابعة أو الثامنة عندما أوصتنا جميعا لي ولإخوتي بأن ننقل رفاتها إلى أسدود حال عودتنا، يعني إن شاء الله المظفرة إلى تلك المناطق، وتريد أن تدفن بجانب زوجها. فعندما تعيش في هذه البيئة أنا أعتقد أنه يعني فلسطين لم تكن جزءا منك، بل هي يعني من دمائك أنت. وهون وفي حادثة محددة ممكن تتذكرها أكثر على مستوى النشأة أو على مستوى الطفولة اللي أثرت فيك وخلقت ارتباط فاعل مع فلسطين؟ والله هو الأحداث يعني كانت متلاحقة وكثيرة، يعني شهداء. كنا عندما يعني يقتل أو يستشهد أحد الأشخاص، تجد أن كل مخيم المغازي يعني مترابط متعاضد مع بعضه، حزين على هذا الشاب أو هذا الرجل الذي استشهد. فهذا أعتقد يعني كان شيء متكرر، ويخلق عند الطفل مفهوم بأنه هذا الشهيد شيء عظيم، وأنه القضية التي استشهد من أجلها هي قضية أيضا عظيمة. فتقريبا هذه هي يمكن الأشياء الأكثر اللي شدتنا إلى يعني فلسطين وحب فلسطين أكثر. طب ومجالاتك في التخصص ودراستك اخترتها أنت ولا لقيت حالك فيها؟ والله نحن كفلسطينيين أنا كنت دائما أقول نحن كالطيور المهاجرة، يعني أينما سمح لنا بالمسير نسير. عندما أنهيت الدراسة الثانوية عملت تقريبا لمدة عام بعد الثانوية في أعمال متنوعة. ثم خرجت للدراسة في الفلبين. تلك الفترة كانت هي الدولة المتاحة لأهل فلسطين، ودرست هناك يعني تحاليل طبية. ويمكن لا تصدق أنه العام الأول والثاني من الدراسة لم أكن أعلم ما هي التحاليل الطبية. ثم بعد المستوى الثالث بدأت أدرك ما هي التحاليل الطبية.
يعني الاختيار غالبا ما كانش مقصود، لكن حب العلم والمعرفة كان موجود. والحقيقة أنه المساقات اللي بندرسها في الجامعة في هذا التخصص هي من المساقات التي كنت أحبها أيام الثانوية، وهي الكيمياء والأحياء. اوكي. طيب دكتور، في تحدي عندنا في المقابلة هاي. عادة تفضل. احنا بنحب نتعرف على اللهجات العامية المحلية، فمنجرب قدر الإمكان أنه نعرف اللهجة المحلية لمنطقتك العامية. فبعرف أنه أنت دكتور ومدرس، من الصعب عليك أنه فعليا في هذا المقام أنه تحكي بن... بالعامية، بس بدنا بنحاول نحاول قدر الإمكان. بنحاول. طيب وبالعادة أنت فعليا في البيت الناس بتناديك دكتور ولا أبو كذا، ولا كيف بنادوك؟ لا، في البيت أبو محمد، وفي الشارع تقريبا يعني حسب الأشخاص اللي بنتعامل معهم. بالجامعة المستوى الأكاديمي دكتور. الأصدقاء الثانوية مثلا والدراسة مرحبا عبد، مرحبا يا عبدو، مرحبا يا رؤوف. يعني المسميات تختلف بالأشخاص اللي بنتعامل معهم. أيها أقرب لقلبك؟ كلها يعني بالنسبة لي سيان، خاصة عندما تصدر من أشخاص بالفعل، دعنا نقول ملائمة لهذا المقام. عندما نكون في الجامعة فكلمة دكتور يعني هي المحببة. في المنزل والأقارب أبو محمد. الأصدقاء القدامى عبد الرؤوف. يعني هذه طيب ال- وبسياق برنامج تقارب اللي بنعمل فيه هسا، إيش بتفضل؟ الدكتور عبد الرؤوف. حاضر يا دكتور عبد الرؤوف. حياك الله. أهلا وسهلا دكتور. إذا بدي أبلش فعليا بالأمراض والأوبئة، نتاج الحصار ونتاج نتاج الحروب المتكررة المتتابعة على غزة، بنبلش من 2007 2008 ولا لازم نبلش من قبل؟ عم نحكي على غزة تحديدا. هو الحقيقة غزة ليست يعني مختلفة عن باقي دول العالم. الأمراض المعدية والأوبئة هي يعني منذ القدم، يعني ذكرت حتى في كتب التاريخ، وحتى ذكرت في العهد القديم عندما يتحدث عن الطاعون، وذكرت أيضا في الأحاديث النبوية أيضا الطاعون. ولدينا طاعون أمواس في فلسطين الشهير، الذي يعني قضى فيه مجموعة كبيرة من الصحابة، ومنهم أبو عبيدة عامر بن الجراح. لذلك عندما نتحدث يعني عن الأوبئة، الحقيقة الأوبئة موجودة في كل بلدان العالم، وغزة ليست مكانا يعني مختلفا. لكن ربما اللي ساعد انه الاوبئه تنتشر في غزه بشكل اكبر هو الحصار، عدم وجود اهتمام بالبنى التحتيه الصحيه. لذلك يعني يمكن تكون كانت مهيئه اكثر من اماكن اخرى. لكن اصدقك القول، يعني وهنا لست ابالغ عندما اقول رغم ذلك برغم الامكانيات الشحيحه والضئيله، الا انه قطاع غزه نجح نجاح كبير جدا في السيطره على كثير من الأمراض المعدية. وتستغرب أنه نسب الإصابات والوفيات من الأمراض المعدية توازي الدول المتقدمة، حتى يعني في فترة اللي هو الحصار. لكن الحرب شيء آخر. طب ليش أنا بحكي من 2008؟ لأني بفترض أنه هذه أول حرب كبيرة وكانت ما بعدها حصار، فبالتالي تبعات الحرب نفسها لم يكن هنالك، مثلا كان هنالك حصار، كان هنالك حصار على الاحتياجات الطبية على مستوى الأدوية، فبالتالي ممكن نحكي من هناك بلش في تطور كبير. في مرحلة قبلها يمكن الانتفاضة الثانية، صح؟ صحيح، لكن لا شيء يقارن بهذه الحرب. يعني عندما نتحدث عن الظروف التي خلقتها هذه الحرب، لا شيء يقارن بذلك من الحروب السابقة، أو حتى يعني من الانتفاضة، أو حتى من الاحتلال في العام 67. لا شيء يشابه هذه مم. الحرب. وبالتالي يعني نستطيع بالفعل أن نفصل الوضع تاريخيا بالنسبة للأوبئة إلى ما قبل الحرب وما بعد الحرب. انا صح بعمل اني لازم افهم السياق ما قبل الحرب عشان اعرف الظرف اللي بلشت فيه الحرب على انه ارضيه كانت، يعني بمعنى كان هنالك حصار من سنوات، وكان في حالات صحيه موجوده، وكان في امراض وتحديات على مستوى القطاع الصحي. قد تكون في تبعات من القذائف، من طبيعه الاصابات، من غيرها، ولكن في خصوصيه للحروب اللي سبقتها. انا هيك ببلش صح عشان نفهم السياق. بالتأكيد، لأنه مثال بسيط وصارخ على هذا الموضوع هو مسيرات العودة
والإصابات التي كانت يعني تحدث للفلسطينيين في تلك المنطقة، معظم الإصابات كانت تتعرض في النهاية إلى بتر الأعضاء، وهذا البتر ناتج عن التهابات الجروح ببكتيريا مقاومة لكل شيء، وبالتالي كان بالفعل يعني هذا أمر أثر جدا على نسبة المعاقين حركيا في قطاع غزة بسبب عدم القدرة على التعامل مع هذه الالتهابات المقاومة لكل شيء. وحتى يمكن كان في بعض الجهات الأجنبية تدخلت وقامت بعمل مختبرات خاصة لهذا الأمر، لكن لم يكن ذلك كافيا. بتحكي أنت بتقصد على قضية في مسيرات العودة اللي هي المضادات الحيوية في حين نعم، كانت إنه كان في أزمة عليها. كانت البكتيريا اللي بتصيب الأشخاص المصابين بالجروح هي بكتيريا مقاومة، يعني لا تستجيب للمضادات الحيوية، وبالتالي أنت تعالجها بالمضادات الحيوية لكن لا تستجيب. فبالتالي تستمر الحالة تتعقد أكثر، فيضطر الأطباء إلى بتر الطرف المصاب. طيب، إذا دكتور بدي أحكي إنه في سنين حصار تركز فيها من 2008 ل 2011 2012، كان في هون حصار مركز، وبعدين تنفست غزة لسنتين أو ثلاثة. السنتين هدول اللي هم الاستراحة من الحصار أو منفس من الحصار، قديش مسحوا ما قبلهم؟ يعني أنت تعلم أنه القصة لم تبدأ من 2008 أو 2007 حتى، وإنما بدأت منذ يعني الاحتلال. والاحتلال الحقيقة أنه تجاهل البنى التحتية في المجال الصحي والمجال البيئي. نحن نتحدث عن مجالين مهمين جدا لصحة الإنسان، وحتى في يعني القطاع الإنتاج الزراعي كان في إهمال في البنى التحتية، وبالتالي كل هذه المحصلة بالإضافة إلى الحروب والإضافة إلى الحصار وإضافة إلى التضييق المستمر، كل هذه أدت إلى أنه يكون في عندنا أزمة لا يمكن بأي حال من الأحوال حلها في سنة أو سنتين. ومع ذلك أنا أؤكد لك أنه يعني كان في جهد يبذل بشكل كبير من قبل القائمين على الصحة لتلافي الإشكاليات من خلال التعاون الدولي مع منظمات إنسانية، مع منظمة الصحة العالمية، لكن أيضا هذا لا يكفي. طب لما بتحكي لي كان في جهود على مستوى ميداني من القطاع الصحي للتعاطي مع التحديات، شو التحديات؟ التحديات نقص عينيا من بعد نعم، إذنك. نعم، نقص الأدوية على سبيل المثال بمختلف أشكالها. كان كل يوم لابد أنه يكون في مخاطبة لجهة من الجهات الأجنبية لمحاولة توفير أدوية مثلا للسرطان، أدوية من المضادات الحيوية، حتى مسكنات الألم، حتى المخدر المستخدم في العمليات الجراحية. فبالتالي هذا كان تحدي يومي. المستهلكات اليومية في المستشفيات مثل الشاش الطبي والقطن الطبي وبعض الأشياء الأساسية يعني كانت تمثل تحدي يومي للقطاع الصحي. المياه، قطاع المياه الصالحة للشرب، هذا أيضا تحدي، يعني لحد هذه اللحظة يعتبر تحدي كبير، لأنه بدون مياه صالحة وآمنة للشرب لا يمكن أن تفكر بنظام صحي جيد ولا أن تفكر بصحة عامة جيدة. لذلك هذا نقطة. النقطة الأخرى كمان المياه العادمة. المياه العادمة ومعالجتها والتخلص منها بطريقة آمنة هي أيضا أمر ضروري للغاية للصحة العامة. للأسف هذا كمان كان صعب. كان الإسرائيليين يقصفوا محطات المعالجة بعض الأحيان. في الاتفاقيات السابقة اتفاقية أوسلو هناك في تحديد لأماكن ضخ المياه العادمة، وبالتالي كان من غير المعقول أنك أنت تضخها في داخل البحر وإنما على شاطئ البحر، وهذا بيؤدي إلى مشكلة صحية للمصطافين في فصل الصيف. يعني قضايا الحقيقة شائكة ومتنوعة، وكان التحدي فيها يعني خلينا نقول يزداد يوما بعد يوم لشح الموارد ولقلة الجهات الداعمة في هذا الجانب. في هداك الوقت التحديات اللي انت حكيتها لشو أدت على بالتالي مستوى يعني عم بجرب أشوف إذا في يعني بنتدرج للوصول لخصوصية الأمراض أو الأوبئة أو الحالات الصحية اللي نتجت من الحصار والحروب. يعني ناخذ مثال بسيط جدا، عدم جودة مياه الشرب اللي احنا تكلمنا عنها قبل قليل. هذه بتؤدي إلى أمراض زي أمراض الإسهال الناتجة عن الفيروسات زي الروتا فيروس والأدينو فيروس اللي هي فيروسات بتسبب الإسهال للأطفال، وهي حالات منتشرة في قطاع غزة.
حالات الإسهال المدمم يعني المصاحب أو المصحوب بدم، يعني البراز أكرمك الله بيكون مصاحب مم. أو مصحوب بدم عفوا. أيضا كانت موجودة في الأطفال بنسبة مرتفعة في الفترة السابقة. الأمراض اللي كانت تصيب المصطافين في فصل الصيف من أمراض معوية أو أمراض جلدية أيضا يعتقد، طبعا احنا ليس لدينا إثبات قطعي أو علمي بأنه هذه الأمراض كانت ناتجة مباشرة عن الاصطياف، لكن كان في دراسة مسحية أوضحت أنه في المناطق اللي الملوثة نسب الإصابة فيها بالأمراض أعلى من المنطقة غير الملوثة، وبالتالي كان في مم. نوع من الربط العلمي في هذا الموضوع. فنعم كان هناك تأثير، وكان في هناك ارتفاع بنسب بعض الأمراض المنقولة عبر الملوثات، خاصة عبر الماء والغذاء. طب إذا بالعادة بدنا ناخد المدارس كحالة دراسية أو كعينة، فبنقدر نقرأ فعليا مثلا بسنين محددة كان في انتشار للمرض الفلاني أو انتشار للحالة الفلانية؟ أنا في الوقت الحالي ليس لدي يعني أرقام أتحدث عنها في موضوع المدارس، لكن أنا أتحدث عن السمة العامة مم. للأمراض المعدية والأمراض الإسهال بالتحديد، والتي تعتبر مؤشر يعني قوي جدا على تلوث المياه. نعم كان هناك ارتفاع كبير في هذه الأمراض في السنوات الأخيرة. طب من مكان تاني دكتور، كمان كان يقال دائما ويشار إلى أنه طبيعة المواد المتفجرة اللي بيتم استخدامها في القصف بتؤدي إلى نوعية أمراض محددة، أو بتؤدي إلى أو بتأثر على سكان غزة. ممكن تشرح لي هذه القصة أكثر؟ أنا لست مختصا في المواد الكيماوية، وهي مواد كيماوية أو مواد مشعة كما يقال. لكن أعتقد أنه كان في تم جمع عينات من مناطق تم قصفها وإرسالها إلى الخارج. لا أذكر النتائج يعني بالضبط، لكن كانت في محاولات لدراسة هذا الموضوع لكن خارج نطاق تخصص الحقيقة. ب من مشاهداتك، إذا بديش أرجع يعني ما بدي نتائج فعليا، بس إذا بدي أرجع الحالة اللي استدعت أنهم يرسلوا عينات لبرا، شو كانت ظاهرها؟ كان في شكوك بأنه المناطق اللي كانت تقصف المزروعات كانت يعني ما تنموش فيها بشكل جيد لفترة طويلة، يعني لسنوات، وبالتالي كان في هناك ظن أنه ممكن تكون هذه المتفجرات محتوية على مواد مضرة بالكائنات الحية، ومن ضمن الكائنات الحية هي الإنسان. فبالتالي أخذوا هذه العينات على سبيل أنهم يتأكدوا من وجود مواد، لكن كان في مثلا مواد ممنوعة أصلا وبثت على الهواء مباشرة زي الفوسفور مم. الأبيض، فهذا بالتالي موجود، يعني كان موجود وله آثار يعني ممكن تكون آه، أيضا كيميائية وحارقة على الجلد. والجلد إذا تم يعني اختراقه بحرق أو بجرح بيسهل بعد ذلك إصابته بالميكروبات، بالتالي يعني بطريقة غير مباشرة هذه المتفجرات قد تؤدي إلى التهابات، لكن ليس بطريقة نقل العدوى مباشرة، وإنما من خلال إحداث جروح أو إحداث حروق عند البشر، وبالتالي تسهيل عملية دخول الميكروبات لجسم الإنسان. مم. دكتور، خبرتني على قضية الأدوية، بس أنا بعرف كمان أنه في إشي أثره أكبر، اللي هو قضية تحديد الاحتياجات الطبية أو تحديد توريد الاحتياجات الطبية من خلال الحصار. بمعنى ليس ما كانش ممكن أنه المستشفيات تطلب وتستورد فعليا ما تحتاج، كان في قيود موجودة على هذا المستوى. ممكن تخبرني عن تفاصيلها؟ والقيود موجودة منذ زمن بعيد، يعني من الاحتلال. أنا كأستاذ في الجامعة كنت أقوم ببعض الدراسات تحتاج بعض المواد الكيميائية. عندما نقوم بطلب هذه المواد نفاجأ من قبل الشركة الموردة بأنه هذا الصنف أو ذاك الصنف يعني يمنع من قبل الاحتلال دخوله إلى قطاع غزة، بادعاء أنه له استخدام مزدوج، له استخدامات مزدوجة. مم. في الصحة، في وزارة الصحة على ما أذكر أنهم منعوا بعض الأجهزة الضرورية للتشخيص برضو بحجة الاستخدام المزدوج. وللأسف يعني هذه الحجة آه، ساهمت في إضعاف النظام الصحي الفلسطيني بشكل كبير جدا. ولحد هذه اللحظة يعني المنظفات ممنوعة الدخول إلى غزة. وربما يمكن سمعت بهذه القضية أنت مم. كثيرا، بأنه أهل غزة يعانون جدا من إيجاد قطعة صابون واحدة يعني للاستحمام أو لغسل الأيدي.
فكل هذه أو كل هذا المنع كان بحجة إنه هذه الأشياء ممكن تستخدم استخدامات مزدوجة، وأقصد هنا مزدوجة يعني عسكرية ومدنية. طيب هذه الحجة تحديدا يمكن بتساعدنا نشوف انه الاحتلال كيف بيشتغل على بيستخدم قضية الامراض كنتاج لمحاربته فعليا او لمحاربته الافعال المقاومة او فعليا كاستراتيجية. بس اذا بدي اخذ فكرة الاستخدام المزدوج، البعض دائما بيعطي هيك امثلة على بتضحك او بتبين قديش الاحتلال فعليا معني باستخدام فكرة الاستخدام المزدوج لضرب قطاع ما على مستوى القطاع الصحي. بتقدر تستحضر آليات محددة أو إمكان أو احتياجات محددة اللي بتوضح سخف الاستخدام المزدوج، حجة الاستخدام المزدوج. يعني على سبيل المثال أنا سأتحدث عن مثال عندنا بشغلنا إحنا المجهر الإلكتروني. معروف انه يعني بيساعد المختبرات والعلماء والباحثين في معرفة مسببات الأمراض بشكل دقيق جدا، لأنه بيكبر الصورة 100,000 مرة. فلا يوجد يعني أعتقد دولة في العالم لا تمتلك عشرات من هذا المجهر، ونحن لنا عشرات السنوات نحاول شراء هذا المجهر وهو يعني مرتفع الثمن، إلا أنه نجابه أيضا بالرفض، والحجة أنه أيضا يستخدم لأغراض أخرى. نعم يستخدم لأغراض أخرى، يستخدم لأي شيء، يستخدم لفحص الأقمشة، يستخدم لفحص يعني مواد زراعية، أي شيء. يعني هو يكبر الصورة 100,000 مرة، فاستخداماته مختلفة ومتنوعة. لكن للأسف يعني كان هذا الرفض بالنسبة لنا مؤذي جدا، لأنه بعيق عملنا في البحث في قطاع غزة. طيب الأحداث أو العوامل والأسباب اللي عم نحكي عنها وصلنا لحد 7 أكتوبر ما قبلها، بتعتقد كم سنة أو كم سنة بدنا عشان نشوف أثارها؟ بمعنى كم جيل بدنا عشان نشوف أثارها على مستوى الأطفال الجدد؟ والله أنا بعتقد إنه إحنا مش لسنا بحاجة إلى يعني أجيال. نحن الآن نرى الآثار يعني فوريا على نسب الإصابة بالأمراض. أخي الكريم، يعني أنا بدي أعطيك رقم مهول عمرنا ما وصلنا له في قطاع غزة. في أقل من شهرين أو 3 شهور سجلت أكثر من 100، وأنا عندما أقول سجلت يعني تم تشخيصها مخبريا أو سريريا، 100,000 حالة من التهاب الكبد الوبائي ألف. والتقديرات تشير إلى أنه هذه 100 اللي تم تسجيلها مقابلها 100,000 أخرى أو أكثر لم لم يتم تسجيلها، لأنه الناس كانوا غير قادرين للوصول إلى المستشفيات، ولا قادرين إلى حتى إن وصلوا إلى المستشفيات كان يخجل الإنسان. أنا شخصيا لو مرضت أخجل أن أذهب إلى المستشفى. ماذا سأقول للطبيب وأنا أرى جثث متفحمة وأشلاء متقطعة؟ فكثير من الناس يحجمون عن الذهاب لتلقي رعاية صحية بسبب ما يرونه من مجازر للاحتلال. الأمراض المعدية منتشرة بشكل كبير جدا، وبالتالي أثرها سيكون على هذا الجيل كمان أثر كبير جدا، ليس فقط على الأجيال القادمة وإنما على هذا أيضا الجيل. طب انت هون بتحكي اكثر على تراكم الحديث اللي كنا نحكي عنه من 2008 وما قبل وصلنا لهذه المرحله، ولا هون نتاج اجراءات او تفاقم الاجراءات او تطويرها او زياده حدتها ما بعد 7 اكتوبر؟ أنا أعتقد أنه يعني علينا أن نأخذ صورة أو لقطة من أي نشرة إخبار في أي يوم في قطاع غزة، ونطبق هذه اللقطة على كل القطاع. قطاع غزة يعني تعرض لتدمير لا يمكن أن يتخيله إنسان. كل البنى التحتية من يعني أكرمك الله المجاري، مياه الشرب، وهي أساسية للصحة العامة، النفايات الصلبة المتراكمة في مراكز تجمعات المواطنين، هذه كلها خلقت ظروف ملائمة ليس لانتشار فقط التهاب كبد وبائي ألف، وإنما لانتشار أي مرض ممكن أن تتخيله في حياتك. الجرذان والقوارض الآن منتشرة بشكل كبير لدينا في قطاع غزة، وهي نواقل الذباب، البعوض، كل مقومات انتشار الأمراض يعني ازدادت في ما بعد 7 أكتوبر بشكل يعني لا يمكن تخيله.
أنا أقول لك بالفعل لا يمكن تخيله ولا يمكن لكلمات أن تصفه يعني بوصف دقيق. فبالتالي البيئة مثالية لأي وباء في هذا العالم. إذا بدي أرجع لكم سنة لورا صغيرة بس عشان أمسك فعليا كورونا، في خصوصية للواقع اللي إجت كورونا على العالم كله، بس في خصوصية لواقع غزة. نعم. ممكن تعطينا إحنا اليوم على مستوى فرد عنده ثقافة عامة بكورونا بكل أشكالها أو بكل تفاصيلها، بس ممكن تعطينا شيء إحنا ما بنعرفه عن غزة بكيف تعاملت معه؟ كانت تجربة غزة فريدة في التعامل مع كورونا الحقيقة. طبعا دعني أقدم زي ما بتقدم أنت للأحداث، أنا أقدم أيضا لهذا الحدث، لأنه أحد الأشياء التي يعني دائما أنا ألوم فيها وزارة الصحة سواء كان في غزة أو في الضفة الغربية هو عدم وجود خطط طوارئ متقنة أو معدة بشكل جيد. لم يكن هناك خطة طوارئ، لكن عندما يعني ظهرت كورونا في أواخر عام 2019، طبعا العالم إعلاميا أصبح يعني في رعب حقيقي من فيروس جديد لم نكن نعرف عنه شيئا، سلالة أقصد جديدة لم نكن نعرف عنها شيئا، اسمها كورونا، وقتلت ناس في الصين وقتلت ناس في إيطاليا، وكان في أنظمة صحية سقطت. فماذا لغزة أن تفعل، أو ماذا تفعل غزة في هذا الوضع؟ غزة دائما يعني عندها إرادة، وإن ما كانش في عندها مقومات. الإرادة اللي كانت موجودة في غزة جعلت الوباء يعني يدخل غزة آخر مدينة في العالم. يعني نحن كورونا دخل لدينا في غزة آخر مدينة في العالم، والسبب في ذلك هو فرض حصار. إجراءات. لا، هو مش حصار، كمان كان في بجانب الحصار فرض يعني خلينا نقول إجراءات وقائية صارمة، منها الحجر الصحي على المعبر رفح وعلى معبر إيرز بينه وبين الاحتلال. هذه الإجراءات الصارمة كانت أكثر صرامة من الإجراءات التي طبقها معظم دول العالم. يعني مثلا لو كان في الحجر الصحي 14 يوم، احنا خليناه مضاعف، وأخرنا دخول المرض تقريبا 8 شهور عن باقي الدول. طبعا احنا كنا مدركين، وانا كنت جزء من لجان كورونا في وزارة الصحة، كنا مدركين انه الفيروس حيدخل يعني اخيرا، يعني لازم يدخل الى قطاع غزة، لكن هذا التأخير جعل في فرصة للمستشفيات انها تتأهل، جعل في فرصة لتدريب الطواقم الطبية، جعل في فرصة لاستجلاب بعض الأجهزة والمعدات والمواد اللازمة لمكافحة هذا المرض. فكانت تجربة الحقيقة فريدة من نوعها، جعلت كل من يأتي إلى قطاع غزة من الوفود الأجنبية الزائرة أن يعجب ويطلب منا في غزة أن نسجل هذه التجربة، يعني لأنه كان فيها إنجازات خلينا نقول فريدة من نوعها. على المستوى الداخلي إن في قطاع غزة أصبح لدينا يعني مخزون استراتيجي من المعرفة في كيفية التعامل مع الأوبئة، لأنه كل شيء كان في كورونا أصبح لنا في له بروتوكولات، بمعنى أنه كيفية دخول المريض الذي لديه مثلا أعراض إنفلونزا، عندما يدخل المستشفى كيف يتم فرزه، فرز المرضى التنفسيين عن غير التنفسيين، حتى أكرمك الله البول والبراز الخاص بمرضى كورونا كيف يتم التخلص منه، كيف يتم تغسيل وتكفين الميت بكورونا. كل هذه إجراءات، البروتوكولات العلاجية، البروتوكولات الوقائية، تتبع المرضى والمخالطين. يعني كان في عندنا بالفعل تجربة غنية جدا في هذا الجانب. والأهم من ذلك من التجربة هو المحصلة النهائية إنه نسبة الوفيات من مرض كورونا في قطاع غزة كانت أقل من النسب العالمية، وهذا يعني شيء يحسب حقيقة. وهذا يمكن نقطة بتوضح أهمية التعاون ما بين وزارة الصحة وما بين القطاع الخاص، لأنه كان بالفعل في هذه المرحلة كان في تعاون وثيق بين الوزارة وبين القطاع الخاص وبين المؤسسات الغير حكومية والمؤسسات الدولية. دكتور، هذا نتاج تمرس القطاع الصحي بالتعامل بأقل الموارد، فبيجعله دائما بلاحق أي شيء قبل ما يظهر.
يعني في مقارنة إذا بدي أشاركك وقت 7 أكتوبر وما بعدها، شفنا المستشفيات الإسرائيلية المؤهلة للتعاطي فعليا، يعني عندها كل الاحتياجات، وعندنا مستشفيات غزة. فبنشوف إنه الحديث عن الضغط وقلة الموارد وقلة الأدوية وقلة الإمكانيات، إنه المستشفيات الإسرائيلية كانت تصرخ أكثر في الأيام الأولى. فهون رجعني الإشي في حينها إني أشوف إنه المستشفيات في غزة أو القطاع الصحي تمرس واستعد دائما بأقل الإمكانيات. اللي أنت قاعد بتقوله ممكن يكون نتاج كمان خبرة استمدتها أو راكمتها على مدار السنين. يمكن القول جزئيا، لكن أنا دائما أعزي يعني الصمود هذا والتعامل مع الحالات الطارئة الصعبة إلى يعني بطولة الأفراد أيضا في القطاع الصحي. يعني تخيل أنه مستشفى زي مستشفى الشفاء يعني يبقى يقدم الخدمة حتى والاحتلال داخله، وبنادقهم على رؤوس الأطباء ويضربون الأطباء والممرضين، وما زالت الخدمة موجودة. ففي نوع من الإرادة والبطولة الحقيقة المنقطعة النظير للعاملين في القطاع الصحي. وأنا يعني من منبرك هذا أحييهم، وأنا لست منهم، يعني أنا أكاديمي ولست لي علاقة، لكن نحييهم تحية كبيرة الحقيقة لجهودهم على مدار الحروب السابقة، وعلى فترة كورونا، وأيضا على هذه المصيبة التي نحن بصددها. في مكان تاني كل شيء ذكرناه سابقا يتفاقم مع فكرة أنه غزة هي مجتمع مزدحم، يعني ليس هنالك مساحات أصلا للتوسع للبناء. ومن مكان تاني ليس هنالك مواد بناء أصلا أو محدودة فعليا يتم تحديدها للتوسع. فأي حالة، أي ظاهرة، أي مرض، أي وباء بنحكي عنه رح يكون انتشاره أوسع بسبب الازدحام. إذا بدي أخذ هذه التفصيلة بس وأقارنها بمجتمعات تاني، يعني بس عشان نبني مسطرة، تقدر تساعدني لو سمحت؟ دائما احنا بنقول انتشار الأمراض بيتعرض لحاجة نسميها عوامل متعددة، عوامل متعددة متداخلة. يعني إذا توفر عامل واحد بيكون إمكانية حدوث المرض أقل من لو توفر عاملين أو توفر ثلاثة أو توفر أربعة. يعني وحسب نوع العامل وقديش أهميته في هذا الموضوع. الازدحام نعم عامل مهم، لكن السلوك الفردي على سبيل المثال والنظافة العامة والنظافة الشخصية هي يعني أيضا عوامل مهمة. فإذا اجتمع الازدحام، كما وربما نتحدث الآن عن مراكز الإيواء التي يعني تضج، ويمكن أنا يمكن بعرف إذا كان الكاميرا بتقدر تلتقط هذه النشرة التي قمنا بإعدادها لتدارس العوامل التي تؤثر على انتشار الأمراض في مراكز الإيواء. أحد ربما أهم العوامل، يمكن رقم واحد، هو ما أشرت إليه حضرتك، كان هو الازدحام. والازدحام بالفعل هو عامل جدا خطير. هذا العامل الآن للأسف يعني كنا احنا مزدحمين من الأول، لكن كان لدينا يعني سلوكيات رائعة جدا ونظافة عامة وشخصية ممتازة. لكن للأسف هذه الآن غير موجودة، لا في نظافة عامة ولا في نظافة شخصية. النظافة العامة منقطعة لأنه ما عندناش عمال نظافة، سيارات النظافة. النظافة الشخصية منقطعة أو شبه منعدمة، نظرا لعدم وجود مياه صالحة للشرب، نظرا لعدم وجود مواد تنظيف. الكلور مفقود يعني بشكل كبير جدا. فبالتالي هذه العاملين، ضف على ذلك سوء التغذية. عندما يكون الناس يعني بغذاء جيد، مناعتهم تكون مرتفعة، فتكون مقاومتهم للأمراض المعدية بشكل أفضل. الآن نكرر ازدحام، سوء نظافة عامة وشخصية، وأيضا ذكرنا اللي هو سوء التغذية. ضف على ذلك الحالة النفسية. الآن كثير ممن يقطنون في مراكز الإيواء فقدوا منازلهم، يعيشوا معيشة ضنكة في تلك المدارس صعبة للغاية. قد يكون استشهد لهم أفراد، فقدوا أفراد من عائلتهم، أو فقدوهم حتى بدون معرفة مصيرهم. فالحالة النفسية أيضا تؤثر على مناعة الإنسان وتضعفه. انتشار النفايات الصلبة وعدم القدرة على التخلص منها، انتشار القوارض، انتشار الحشرات، كل هذه عوامل
تؤدي إلى أنه الازدحام يكون عامل مهم جدا في انتقال الأمراض، لأنه بيقرب الناس من بعضهم البعض، وبالتالي بيسهل عملية انتشار الأمراض من شخص إلى آخر. طب كمان ما قبل الإبادة ممكن تحكي لي أكتر على سوء التغذية لشو أدى أو إذا أدى فعليا لفارق ما على مستوى المناعة بين حدا في غزة وحدا في مكان تاني؟ هو قبل الإبادة يعني الأمر كان جيد بالنسبة لنا بقطاع غزة، يعني كل شيء كان تقريبا متوفر من ناحية الأغذية. يمكن ما كانش فينا رفاهية الاختيار، لكن ما يعني لك أن تتخيل إنه كل شيء بروتينات أو خضروات متوفرة موجودة في غزة، فالقليل جدا ربما كان يعاني من سوء التغذية، وربما كان ليس بسبب قلة الغذاء وإنما بسبب سوء التغذية، بمعنى إنه لم يكن يعني يتبع نظام غذائي جيد، بإنه بيتناول مثلا غذاء متكرر، لكن ليس لنقص الأغذية. حتى اللحظة هاي، حتى المرحلة ما قبل الإبادة، بنقدر نحكي إنه السياسة أو المرض كان سلاح بيد إسرائيل كاستراتيجية ولا كتراكم وتبعات لأشكال حصار متعددة؟ دعنا نقسم الأمراض إلى قسمين: أمراض معدية وأمراض مزمنة. الكيان الصهيوني لن يستخدم الأمراض المعدية ك يعني كأسلوب للقضاء على الشعب الفلسطيني، لأنه احنا جغرافيا وحدة جغرافية واحدة، وبالتالي ما ينتشر في قطاع غزة بالتأكيد قد ينتشر في الداخل المحتل، وبالتالي إيش صار؟ يبدو أنه في مكالمة incoming. آه. كنا نتحدث عن أنه الأمراض المعدية لن تكون سلاح بيد الكيان، لأنه كما ذكرت الأمراض المعدية التي توجد في غزة من السهل جدا أن تنتقل إلى الداخل المحتل، بينما ربما يعني قد يكون لديه سياسة في إحداث أمراض مزمنة مثل السكري والضغط والسرطان، من خلال الضغط النفسي على الناس، أو من خلال يعني منع أدوية معينة. قد يكون ذلك لأنه غير مستغرب على من يقوم بقصف الأطفال والنساء العزل أن يقوم بفعل أي شيء. ممكن تشرح لي هذه الجزئية أكتر، لأنه بالإعلام في عليها خلاف حتى بين الصحفيين. البعض بروح باتجاه استخدامها كجزء من بروباغندا بنستخدمها فعليا ضد الاحتلال، أو فعليا بالرد عليها بذات الرد اللي أنت حكيته بقضية أنه إحنا وحدة جغرافية واحدة، فبالتالي إذا كان في أمراض معدية عندنا رح تنتشر عندهم. وكمان من مكان تاني كان في حذر بالبداية، حذروا يعني سمعنا في عند الاحتلال في وسائل الإعلام بالتحذيرات من هذا الأمر، بس كمان كان في نقاش على إنه الجنود اللي عم بدخلوا جوا هم اللي ممكن ينقلوا هذه الأمراض، فبالتالي عم بتم استخدام لقاحات معهم والتعامل معهم. ممكن تشرح لي إياها أكتر ما قبل 7 أكتوبر؟ بس شو يعني وحدة جغرافية واحدة وإنتم محاصرين أصلا؟ أنا أتحدث عن يعني زاوية علمية. الزاوية السياسية والعسكرية قد تختلف، يعني قد يعني يغامر بعض السياسيين أو العسكريين بهذا الأمر، لكن أنا أتحدث عن بالناحية علميا. أعطيك مثال بسيط جدا: عندما كانت غزة تفشل في معالجة المياه العادمة وتقوم بضخها في مياه البحر بدون معالجة، التيار اتجاه التيار هو من الجنوب إلى الشمال، فبالتالي من غزة إلى شواطئ المجدل، وبالتالي المياه العادمة تنتقل من المياه العادمة عن المجاري، يعني الميكروبات بكل أنواعها، يعني ميكروبات غزة ستنتقل إلى شواطئ المجدل. كنا على طول نسمع بعض المنظمات الإغاثية تقول سنحضر لكم السولار لمعالجة هذه المياه العادمة. وأنا كنت دائما أقول لزملائي هذا ليس حبا في غزة، وإنما خوفا على شواطئ المجدل وعسقلان من انتقال الأمراض لهم. شلل الأطفال نموذج آخر. صحيح أنهم هم كانوا السبب في انتشاره من خلال الحرب الظالمة التي يقومون بها، إلا أنه في المحصلة سمحوا بدخول اللقاحات مرة أخرى ليس حبا، أنهم يقتلون الأطفال. فكيف تريد منهم أن يحموا الأطفال في قطاع غزة؟ هذا ليس منطقيا، وإنما هم يريدوا أن يحموا أنفسهم من خلال
تطعيم أهل غزة حتى لا يكون غزة بؤرة لانتشار المرض إلى مناطق أخرى اللي من ضمنها الكيان الصهيوني. يعني علميا انت اللي بتحكي لي انه على مستوى وحدة الجغرافيا تقلل من امكانيات استخدام الاحتلال الامراض في المعدية، محاربة الأمراض المعدية. المعدية، نعم. طب الامراض غير المعدية؟ مثل السرطان، يعني لو أنت تخيل نحن ليس لدينا إمكانيات على سبيل المثال لفحص كل الأغذية اللي تصلنا عبر الكيان الصهيوني. أنا لا أستغرب أن يكون فيها مواد مثلا مسرطنة، مواد بتساهم في مثلا إصابة الناس بمرض السكري أو بمرض ارتفاع ضغط الدم. لا أستغرب، لكن ليس لدي يعني أي دليل علمي يفيد بذلك. لكن مرة أخرى يعني الاحتمالية قائمة. دكتور، قديش في حذر على مستوى شعبي وعلى مستوى الوعي العام من كل شيء بيجي من طرف الاحتلال ضمن سياقات استعمارية؟ الناس بتقلق من كل مستعمر. وحتى بعد زوال الاستعمار بضل في هيك إشي تاريخي موجود، انه انت حتى يعني كيف فهمت في امريكا وفي كندا البعض السكان الاصلانيين رفضوا حتى انهم ياخذوا اللقاحات ضمن هذا السياق. يعني في هون في حالة غزة تحديدا اللي هي محاصرة وتتعرض للاستعمار مباشر بكافة اشكاله، قديش في إشي عام رافض او وعي عام حذر او خايف من الاحتلال؟ هي كلمة السر الحصار وشح ما يدخل إلى قطاع غزة يجعل أي شيء يدخل قطاع غزة مرحب به. أنا اختصرت عليك القضية يعني. مم. فبالتالي الحذر غير موجود في هذا الجانب، خاصة فيما يتعلق في الأغذية. لكن كما ذكرت لك لدينا مختبرات صحة عامة تقوم بفحص الأغذية، لكن ليس فحصا شاملا أو فحصا دقيقا. يعني خلينا نقول مستوى الخدمات المقدمة هو مستوى متدني، غير قادر على كشف كل المركبات اللي ممكن تكون موجودة في الغذاء. اجت لحظة 7 أكتوبر، في شيء قبله أنا فاتني لازم نأسس له عشان نفهم ما بعدها؟ أنا لا أدري ماذا في دماغك يعني أنت. ما عنديش فكرة إيش لا في مخك. أنا عشان بس أنت غطيت يعني جزء كبير صحيح من أو الجزء الأكبر من ما يمكن التحدث عنه في قبل 7 أكتوبر، الحصار والحروب السابقة والعوامل واختلافها عن ما بعد 7 أكتوبر. فبالتالي ممكن يعني نخرج إلى أنا لأنه دكتور أصلا بالأوضاع الطبيعية البرنامج هذا بجرب دائما أرجع يعني أدور على سياق كل معلومة وكل قصة، لأنه ذاكرتنا خبرية فبنتعاطى مع الخبر. فإحنا اليوم نتعرض انتشار الأوبئة أو انتشار الأمراض أو فعليا نقاش المياه والمياه العادمة، بس هذا نقاش فعليا غزة كانت تعاني منه طوال الوقت، وقدرتها على كسر أو التعاطي مع الحصار على مدار السنين ونجاحها بكسر أجزاء منه ما بلغي فكرة انه كان في سلاح موجود طوال الوقت كان الاحتلال بيستخدمه. الان ما بعد الابادة تفاقم هذا الاثر، هذا اللي بحاول بس اشوفه. فعشان هيك بقول لك فاتني اشي من قبل يمكن. 100%. أنت تحدثت يعني عن تفاقم، عن كلمة تفاقم. كل شيء كان موجود قبل، إشكاليات كانت موجودة قبل 7 أكتوبر لكن تفاقمت بنسب 300%، 400%، 1000%، يعني نسب مهولة. وبالتالي يعني ما قبل 7 أكتوبر مرة أخرى كان وضع مختلف تماما عن ما بعد 7 أكتوبر. كل شيء تضاعف آلاف المرات، عشرات المرات، كسوء يعني، كشيء سيء. فبالتالي من الصعب جدا انه انا اقارن بالفعل ما قبل 7 وما بعد 7. طيب، ما بعد 7 أكتوبر لساتنا بنحكي إنه الاحتلال لا يستطيع أو لا يستطيع فعليا استخدام الأمراض بشكل عام كسلاح ضد الغزيين، وهو اليوم بالنسبة له بده محتاج كل الأسباب لدفع الناس باتجاه الهجرة أو قتلها. انا ذكرت لك من ناحيه علميه يعني قد يكون مجنون من يفكر بذلك، لكن ما الذي ما يعني يجعل هذه الفكره قد تكون غير منطقيه لنا، قد تكون منطقيه بالنسبه له. يعني من يضحي بالاطفال ويقتل الاطفال هنا في قطاع غزه ليس غريب عليه ان يفعل اي شيء. انا تحدثت لك من ناحيه علميه. غباء جدا من اي انسان أن يستخدم الأمراض المعدية كسلاح في منطقة جغرافية هو يعيش فيها. لكن مرة أخرى
الغباء قد يكون موجود لدى الجانب الإسرائيلي. بعيدا عن الغباء، إذا بدي أمسك أول شيء، أنت انتبهت أو شخصت أو شفت أنه تفاقم ما بعد 7 أكتوبر. بالنسبة للأمراض المعدية يعني تقصد؟ أو كانت أمراض الإسهال لدى الأطفال ولدى الكبار حتى يعني. وطبعا عدم وجود بنية تحتية مخبرية جعل من تشخيص السبب الرئيسي لهذه الأمراض يعني أمر صعب للغاية. أنا شخصيا تم الاتصال بي أكثر من مرة من أكثر من جهة، يعني يستفسروا عن إمكانية فحوصات من مختبرات، وكنت أوجههم لبعض الأماكن يقال لي تم قصف المكان، تم تدمير المكان، وبالتالي لم يكن هناك إمكانية أو لا يوجد إمكانية لتشخيص مسببات الأمراض. لكن الأمراض موجودة وهي أمراض معدية وتنتقل بين الناس كالنار في الهشيم، فتلاقي الأسرة الواحدة كل أفرادها مصابين بإسهال على سبيل المثال. طبعا أمراض الإسهال إحنا بنعرف من ناحية علمية إنها تنتقل عبر المياه الملوثة أو الأغذية الملوثة. فهذا كان أول شيء أثار انتباهنا. وربما يمكن أنا أخبرتك بالأمس وأنا بنحضر لهذه الحلقة عن الحملة التي يعني قمنا بها في هذا المجال. فكانت هذه هي أول ملاحظة لنا في هذا الموضوع. ممكن تكمل لي كمان بخصوص كيف يعني أنا كيف تطورت الملاحظات عندك، لأنه بتعكس فعليا كيف تطور الوضع الميداني. النقطة الثانية كانت اللي هي انتشار غير مسبوق لمرض التهاب الكبد اللي هو الوبائي من نوع ألف. والحقيقة أنه يعني لم تكن يعني يخلو منزل من شخص أو اثنان مصابين بهذا المرض. طبعا هذا المرض غالبا مش خطير كتير، يعني مش زي أمراض الهيباتيتس أو الالتهاب الكبد الوبائي باء وجيم، وإنما قد يؤدي عند البعض إلى يعني مضاعفات عند قلة من البعض على مضاعفات كثيرة. بعد ذلك اللي لفت الانتباه هو التهابات الجلد عند الأطفال وعند الكبار. التهابات جلدية مهولة لم نرى مثلها يعني من قبل، بالنسبة للحجم، بالنسبة للحدة، حدة الالتهابات الجلدية. وطبعا هذا عوامل كانت بتأثر فيه، اللي هو مستوى النظافة العامة، مستوى النظافة الشخصية، حرارة الشمس المرتفعة. احنا مرينا بصيف حار جدا في قطاع غزة. فهذه هي تقريبا الثلاث جزئيات اللي كانت عندنا نقول بارزة في هذا الحرب: الإسهال، التهاب الكبد الوبائي، بالإضافة إلى اللي هو الالتهابات الجلد. إذا بدي أحطهم على بسياق زمني، كيف مرتبهم؟ زي ما ذكرت هم الإسهال، الالتهاب الكبد الوبائي، والأمراض الجلدية. والحقيقة أنه كلهم كانوا في يعني الإسهال كان في الشتاء والصيف، بينما الهيباتيتس أو الالتهاب الكبد الوبائي كان بالصيف هو والأمراض الجلدية في نفس الفترة. يعني احنا عم نحكي بشهر 10، فلما بتحكي لي الشتاء الإسهال، فاحنا بنحكي من بداية الإبادة. من بداية نعم، من بداية تقريبا شهر ديسمبر، يناير، فبراير. طبعا تعرف كل ما مر الوقت كل ما زادت الظروف سوءا يعني. فبالتالي كان في شهر ديسمبر، يمكن يناير، فبراير، وامتد لعند في الصيف. بعدين بدأت تظهر اللي هي التهاب الكبد الوبائي، بعدين اللي هي بتزامن معه تقريبا الأمراض الجلدية. إذا بدي أمسك الإسهال تحديدا، حكيت لي إنه غالبية العائلات كانت مصابة بالإسهال بهديك الفترة. لشو أدى هذا الأمر؟ الإسهال يعتبر قاتل رقم واحد للأطفال، لأنه بيؤدي إلى ما يسمى بالجفاف، والجفاف قد يؤدي إلى فشل كلوي لدى الأطفال. طبعا احنا يعني أنا ما عنديش كمان مرة أرقام وإحصائيات، لأنه أعتقد أنه التسجيل في وزارة الصحة أصبح بالورقة والقلم وليس بالحاسوب، فليس لدينا أرقام إلا ما يخرج من وزارة الصحة. وزارة الصحة الآن لا تتحدث إلا عن أرقام الشهداء والجرحى، وهو يعني ما يمكن بالفعل إحصاء لهم بيصلوا للمستشفيات. فليس لدينا فكرة عن كم طفل قضى من الإسهال، أو كم قضى منهم من
التهاب الكبد الوبائي، فليس لدينا حقيقة فكرة، لكن علميا الإسهال هو قاتل رقم واحد لدى الأطفال. وبنحكي كمان في له تأثير مباشر على المناعة، خاصة مع نقص التغذية. بالتأكيد يعني احنا بنتكلم على الإسهال، عدم سوء امتصاص، يعني ما فيش امتصاص وفي فقدان للأملاح، وبالتالي الشخص بصير عنده سوء تغذية، وفي نفس الوقت بصير عنده جفاف، والجفاف هذا بيأثر على، ممكن يسبب فشل في أعضاء كثيرة في الجسم، أهمها الكلى. وبعديها بتخبرني بالصيف بلش التهاب الكبد الوبائي. نعم صحيح. يعني بنحكي السنة هذه بشهر 5 6. صحيح صحيح. نعم. طب دكتور، هنا انت بحالتك بتفكر انه بداية اكتشافه كانت بشهر 5 أو 6، ولا كان كمان سبق؟ لا، ممكن يكون سبق، لكن دائما الحالات الأولى يعني إذا كانت يعني خفيفة، لأنه في نسبة كبيرة من الأشخاص لا يظهر عليهم أعراض، يعني من المصابين بهذا المرض لا يظهر عليهم أعراض، هذول الناس بيفرزوا الفيروس وبياخذوه الناس الآخرين، فبالتالي التضاعف في عدد المرضى بيكون بطيء، 1 2 4 8 16. عندما تبدأ الأرقام بالتضاعف يبدأ الآن الظهور المرض بشكل علني أكثر للناس. بمسار التهاب الكبد الوبائي وصولا للقاحات، بكشف لنا شيء عن تعاطي الاحتلال معنا بهديك المرحلة، تحديدا مع هذا الوباء، انه في ظل الإبادة كم شهر أخذ الاحتلال لدخل اللقاحات برأيك؟ هو اللقاح كان فقط اللي هو شلل الأطفال، وطبعا شلل ها الأطفال، صح. شلل الأطفال. بس بدي أنبه لنقطة، إنه آه، في كان عاملين مهمين أنا بعتقد في إنهم سمحوا لدخوله. العامل الأول إنه هذا مرض محارب دوليا، بمعنى إنه منظمة الصحة العالمية أخذت على عاتقها أن تتخلص من هذا الميكروب أو من هذا الفيروس شلل الأطفال. المفروض كان في 2005 العام، يعني قبل فترة زمنية، لكن بقيت بعض الدول زي باكستان وأفغانستان بتوع على أعداد قليلة، يعني هذا من الأمراض اللي تقريبا شبه اندثرت. فبالتالي هذا محارب عالميا، وبالتالي منظمة الصحة العالمية ومن ورائها الأمم المتحدة ضغطت ضغطا شديدا على إدخال اللقاح. النقطة الثانية، أنت تفضلت أنت قلت في الإعلام الإسرائيلي أو الصهيوني كان في حديث عن خشية لنقل الفيروس من قطاع غزة إلى داخل الكيان، وبالتالي كان في عاملين هم اللي أثروا على دخول اللقاح إلى قطاع غزة. اوكي. لازم في شيء تاني لازم تحكي لي عنه في قضية التهاب الكبد الوبائي على مستوى اليوم يوم. هو النسبة الكبيرة الغير مسبوقة، يعني بتدلل على انه الماء اللي كان بيستخدمه الناس في قطاع غزة، او اللي يمكن لا زالوا بيستخدموه، هو ماء ملوث وغير صالح للاستهلاك الآدمي. وطبعا ما نقل او ما دخل لهذا الماء، احنا عرفنا فيروس واحد اللي هو فيروس التهاب الكبد الوبائي، قد يدخل ميكروبات أخرى نحن لا نعلم عنها شيئا في الوقت الحالي، لأنه ليس لدينا إمكانيات لتشخيص هذه الميكروبات. يعني ممكن كوليرا، ممكن دوزنتاريا، ممكن الأميبا، ممكن الشجلة، ممكن يعني أنواع كثيرة وخطيرة قد تنتقل أو قد تكون أصلا موجودة ونحن لا نعلم عنها شيئا مرة أخرى بسبب عدم وجود قدرة على التشخيص. القضية الأولى قضية الإسهال، والقضية الثانية التهاب الكبد الوبائي، شو بيحتاج بشكل عاجل للتعامل معه؟ وقديش بتفكر حتى اليوم لو انفتحت الدنيا قديش رح تحتاج وقت للتعاطي مع الأرقام اللي بتحكي لي عنها؟ الحل الأساسي هو تزويد السكان بمياه آمنة. بتزويد السكان بمياه آمنة يعني إيجاد مصدر لمياه الشرب، ويتم تطهيرها إما بالكلورة أو بأي وسيلة أخرى، لكن هو الكلورة هي المعتمد عندنا في قطاع غزة، أي إضافة الكلور إلى الماء هي الوسيلة الأمثل للتخلص من هذه الأوبئة. وقديش كل الأمراض المنتقلة عبر الماء أو معظمها يمكن التخلص من هذه الأمراض من خلال معالجة مياه الشرب.
إذا الصبح أعطيتك مورد ماء، مصدر ماء نظيف وأنت رتبته كما بدك، قديش الآثار اللي عم تحكي عنها اليوم يعني محتاجة وقت؟ شهر أو شهر ونص ممكن تنتهي القصة. شهر أو شهر ونص نعم، بترجع نعم، الناس يعني لطبيعتها. بس يخلّص اللي هم الناس المصابين يبطلوا يفرزوا الفيروس، غالبًا المياه تعود إلى مجاريها زي كما نقول يعني. إمم، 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 إمم. بعدين بنروح للأمراض الجلدية، نعم صحيح. كأنك حكيت عنها بنبرة مختلفة عن ما قبلها. والله الحدة تبعتها يعني كانت غير مسبوقة، يعني أنا أول ملاحظة كانت إلي شخص أرسل لي بعض الصور لطفل زارهم في عيادة، يعني هو الشخص هذا قريب لي بيشتغل في عيادة، فبيبعت لي رسائل صور بيقول لي دكتور هذه نموذج من الحالات اللي احنا بنشوفها يوميا، حبيت اصور لك اياها وابعث لك اياها. فارسلت له انا رساله اخرى اخبرته ان يرسل لي يعني اي صور متوفره. بالفعل يعني انا في مجال الميكروبات اعمل منذ فتره زمنيه وشاهدت يعني حالات كثيره من الامراض الجلديه، لكن بهذه الحده الغير مسبوقة لم أرى يعني حالات قبل ذلك. النقطة اللي أهم من ذلك والتي جعلتني أتحدث عنها بحدة أكثر هو أن بعض المرضى توفوا من أمراض جلدية. وكيف ذلك؟ دخلت البكتيريا من أو انتقلت البكتيريا من مكان الإصابة اللي هو الجلد إلى الدم، وأصبح لديهم تسمم دموي أو ما يعرف بالسبتسيميا، يعني وجود البكتيريا في الدم. وهذه البكتيريا أيضا من النوع المقاوم للمضادات الحيوية، وبالتالي فشل الأطباء في علاج كثير من هذه الحالات وأدت إلى الوفاة. مرة أخرى ليس لدي أرقام، ولكنها كلها حكايات أو قصص يعني من مختصين أو من أصدقاء زملاء يعملوا في هذا المجال. وغياب الأرقام هو بسبب غياب مرة أخرى التسجيل. النظام الصحي الفلسطيني شبه منهار، يعني كما أخبرتك قبل قليل هو قائم على أعمال بطولية فردية من بعض الأشخاص. يعني تخيل أشخاص مهجرين يعيشون في خيام، جزء منهم يعيشون في المستشفى الذي نسجل منه الآن، يعيشون في هذا المستشفى ويقيمون فيه، ليس لديهم مكان إقامة آخر، ويقوموا بوظائفهم في هذا المستشفى. فالنظام الصحي الفلسطيني في الوقت الحالي غير قادر على إصدار أرقام دقيقة بالنسبة لهذه الأرقام والإحصائيات. دكتور، بسياقات تانية يمكن تكون محتاج توثق كل معلومة بتحكيها، خاصة مع خلفيتك الأكاديمية. بتقارب بالعادة بالأوضاع الطبيعية بكون أدعو الأكاديميين أو الباحثين أنه عادي بنفع تشاركونا مشاهدات اللي هي لاحقا ممكن حدا غيركم يبني عليها. فإذا من بعد إذنك بس بتشاركني كمان قصص أو مشاهدات بعيدا، مش بالضرورة تتأخذ كمرجع الآن، بس ممكن تعطينا مؤشرات لقراءة المشهد أكثر من هالقصة اللي حكيت لي عنها تحديدا، لأنه حدتك بالحديث عن الأمراض الجلدية توحي لي بأنه هي أخطر شيء اليوم موجود مقارنة بما قبلها. هو إن شاء الله طبعا بالنسبة لطلبك إن شاء الله جاهزين بإذن الله. ويعني يمكن أمس بدأنا بتعميم استبانة على مراكز الإيواء لمحاولة تسجيل نسب الإصابة بالأمراض المعدية في مراكز الإيواء من وجهة نظر ليست طبية، وإنما من وجهة نظر الأشخاص اللي هم عايشين في هذه المراكز. بمعنى آخر نعطيهم الحرية ليسجلوا الأمراض التي أصيبوا فيها أو الأعراض التي أصيبوا فيها خلال فترة اللي هو مكوثهم في مراكز الإيواء، ورؤية يعني أو دراسة آرائهم بخصوص الخدمات المقدمة لهم في مراكز الإيواء من نظافة أو من مياه شرب أو من تخلص من نفايات وما شابه ذلك. فهذا إن شاء الله أيضا كمان يعني سيكون داعم إضافي لما كنا نقوله قبل قليل حول انتشار هذه الأمراض إن شاء الله. دكتور، من مكان تاني، إذا بدي أرجع لعصر الإنسان القديم لما ما كانش عنده كل هذه الموارد اللي إحنا بنعيشها اليوم، في اعتقاد إنه يعني بتعرف ادعاء دائما بكون إنه الزمان كانت الأوضاع الصحية أفضل. اليوم أنت فعليا من غير يعني بتعتقد إنه في ضروريات وفي أساسيات من غيرها ما بتقدر تتعاطى مع هذه الأشياء، مع هذه الأمراض أو الحالات اللي عم تحكي عنها، ولا في أساليب أصلا يعني يمكن خلقها للتعاطي مع هذه الحالات؟
سؤالك يعني رائع جدا، واعطيني شكرا، الله فرصه يخليك. اعطيني فرصه خذ كل أرد. الفرص واعطيني كتير قصص، انا بحب التفاصيل لا يا لا، دكتور، اكرمني بدي اعطيك بالتفاصيل. انا بس بعض التوضيحات. صعب جدا نقارن القديم بالحديث لاسباب متنوعه. مثال صغير، عدد السكان في القديم كان قليل، في الحديث كثيف جدا. التكنولوجيا في القديم كانت قليلة، في الحديث يعني ما كان فينا نقل دم قبل 100 سنة أو 150 سنة، صح؟ ما كان في نقل دم، ما كان في زراعة قلب، ما كان في زراعة أنسجة، وبالتالي صعب جدا ناخذ السياق القديم ونعكسه على الوضع الحالي. طب بدي أعطيك أنا مثال واعتبرها قصة. قبل 100 عام كان نسبة احتمالية إنه أنا أو أنت نموت بأي سبب من الأسباب، حادث سيارة، حادث طائرة، غرقا، شنقا، لك أن تتخيل كل أسباب الموت، تمام؟ كانت نسبة فرصة أنك تموت بهذه الأسباب أقل من فرصة موتك بمرض معدي. بمعنى كانت نسبة الوفيات من الأمراض المعدية 53% و47% لكل اللي هو الأسباب الأخرى. فكانت الأمراض المعدية يا سيدي نجيبها بطريقة ثانية أو بأسلوب ثاني، نقول لك إنه مين أكبر طاغية تسمع فيه أنت بالتاريخ؟ هولاكو ولا جنكيز خان ولا هتلر ولا الكيان الصهيوني؟ الجراثيم قتلت أكثر من كل هؤلاء. لا يعني أقصد إنه الأمراض المعدية، يعني طاعون واحد كان في العصور الوسطى، طاعون أوروبا، قتل 200 مليون. الإنفلونزا الإسبانية في 1905 أظني قتلت حوالي 30 ل 50 مليون إنسان. الإيدز اللي هو مرض مستجد باعتباره ناشئ قتل أكثر من 20 مليون إنسان. فالأمراض المعدية على مدار التاريخ لها تاريخ مظلم، وأنا يمكن كتبت كتاب اسمه ميكروبات صنعت لها مكانا في التاريخ، إن شاء الله ببعث لك نسخة منه بعد الحلقة بإذن الله. وسجلت فيها بعض الأمراض اللي بالفعل يعني تاريخيا قتلت كثير من البشر على مدار التاريخ، وما زلنا نشهد ظهور سلالات جديدة أو أمراض جديدة لم تكن موجودة من ذي قبل. لكن ما أود أن أقول أنه في زمننا الحديث هنا السياق مختلف تماما. لدينا الآن 4 عناصر رئيسية تغيرت عن السابق. لدينا اللقاحات، تطعيمات، لدينا المضادات الحيوية، لدينا النظافة العامة المختلفة تماما عن يعني المياه العادمة تجري تحت الأرض وليس فوق الأرض كما كانت في السابق. والتغذية الجيدة، هذه ال4 عوامل كان لها الأثر الكبير في خفض الأمراض المعدية من أو الوفيات من الأمراض المعدية من 53% إلى فقط 3% في عصرنا الحديث. انهيار أي عنصر من هذه العناصر اللي ذكرتها، اللقاحات، المضادات الحيوية، النظافة العامة والتغذية الجيدة، هذا الانهيار سيؤدي حتما إلى عودة اللي هو ظهور الأمراض المعدية مرة أخرى وزيادة نسبة اللي هو انتشارها وقتلها أيضا للبشر. أرجو أن أكون أنا يعني أوضحت لا لا الصورة. لا، صار واضح. بس تعرف هذا الادعاء فعليا دائما يعني بتم التعاطي فيه، وانا بالنسبه لي اللي بعرفه هو المقتنع فيه هو قريب من شو شاركتني، انه كمان مناعة الانسان تغيرت. يعني اصبحت في عوامل اليوم ابن غزة اللي مولود ب 2024 غير اللي مولود بال 2000 غير اللي مولود ب 1988. يعني بعتقد بهذا المنطق، مش بس ابن غزة، ابن كل منطقة، يعني على تطور. بس اذا بدي اخذ بند التغذية، مش بس التغذية، حتى الإصابة بالأمراض في الصغر. يعني مثلا احنا جيلنا تعرض الى امراض كثيره منها جلديه. يعني انا اذكر كنا في المدارس الابتدائيه لا يخلو طفل من قراع في راسه او من دمامل في جسده، والطفيلات المتنوعه مثل الاسكارس والاميبا والجارديا. هذه ال الامراض في الصغر تعطي مناعه للانسان في الكبر. يعني يمكن سمعتوا في سنغافوره كانوا بيعانوا من امراض تسمى امراض النظافه. بمعنى أمراض النظافة إنه كبر الإنسان وهرم
وضعفت مناعته وهو لا يمتلك جهاز المناعة، لا يمتلك أي خبرة سابقة، لم يُصب بأمراض في الصغر، وبالتالي صار سهل جدًا عليه ينصاب بأمراض في الكبر. هذا أمر موجود الحقيقة، نعم. إمم، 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 إمم. دكتور بنفع تساعدني أو نفكر مع بعض المواليد الجداد اليوم بهذا الظرف اللي إحنا بنعيشه، اللي بتتجلى فيهم وبأهاليهم كل الظروف السابقة اللي حكيناها وظروف الإبادة. بدي أشاركك شغلة أول يمكن إذا بتسمح ننطلق منها إذا بتحب. إنه كان في عندي حلقة كمان مع دكتورة مختصة بالصحة الإنجابية، فبتحكي لي إنه مع نتاج سوء التغذية وكمان قضية الصحة وعوامل أخرى، ما لم تعد ترى بالبيج بيبيز أو الأطفال الناصحين أو المليانين. ففعليا في مشاهدات هون اللي هي بتطلع على الأطفال اللي انتم بتشوفوهم، يعني اللي ولدوا في الإبادة. ممكن تساعدني أو إذا بتقدر تشاركني مشاهدات أو ملاحظات؟ يعني أنا على الأقل بنتكلم على موضوع التطعيمات. كان في خلّينا نقول خلل في برامج التطعيم الروتينية الوطنية. هذه نقطة كتير مهمة. بالنسبة للأمهات أنا أعتقد إنه أمر طبيعي ومتوقع إنه ظاهرة اللي هم الأطفال ذوي الوزن الزائد يعني تكون أقل، لأنه بالفعل في سوء تغذية. ولا أقول يعني قلة الغذاء مرة أخرى، قد تكون سوء تغذية. يعني إحنا قضينا عدة شهور في أول الحرب لن آكل إلا مُعلبات، وهذه المُعلبات كلها تحتوي على مواد حافظة، والمواد الحافظة معروف إنه إذا زادت نسبتها بتتحول إلى مواد يعني مم. سامة. وبالتالي هذا يعتبر برضه من أوجه سوء التغذية، وليس من نقص التغذية، وإنما من سوء التغذية. فربما يكون هذا أحد الأسباب اللي يعني أدت إلى عدم وجود هذه الظاهرة، ظاهرة اللي هم الوزن الزائد يعني. هل في ظواهر تاني أنت بتلاحظها؟ في الأطفال ما عندي يعني. لأنه أوكي. أنا أصلًا يا أخي الكريم، أنا يعني غير عامل في مجال المستشفيات أو الصحة، إنما أنا أكاديمي وباحث، وبالتالي احتكاكي بهذه القضايا قد يكون فقط من خلال إما دراسات، أو من خلال يعني مخاطبات شخصية يعني. هو أنا هذا اللي يعني هذا اللي بسأل عنه، لأنه عندك أدوات القراءة، ففي مخاطبات شخصية وفي ملاحظات يعني اليوم ممكن تشوفها حواليك. ودكتور بالمناسبة هي أنا عم بضغط أكتر باتجاه أسئلة بعرف ما لسه ما صار في لها مراجع. فأنا فعليا بالحلقات اللي عم بعملهم هسه في غزة بستسلم لفقط الملاحظات على أمل فعليا أن تطور لاحقا لأبحاث لمقالات. بس فعليا يعني أنتم محتاجين تتنفسوا شوي عشان بعدين يعني تندرس الحالة اللي احنا موجودين اللي أنتم موجودين فيها اليوم. هو الحقيقة أنا ليس لدي ملاحظات بخصوص الأطفال يعني أكثر مما ذكرته لك كتفسير في هذا اليوم. طيب، إذا بدي أطلع أكثر على مستوى الجيل العمري بدي أروح أكثر باتجاه الشباب بعدين كبار السن. على مستوى الشباب هل في عندك أي ملاحظات؟ نفس الشيء، الأمراض الجلدية والإسهال والالتهاب الكبد الوبائي، خاصة للي أقل من 20 سنة يعني، كانت منتشرة بشكل كبير يعني لديهم. فهذا أو هذه الفئة العمرية هي الفئة الأكثر نشاطًا في الفترة الحالية، وبالتالي هي الأكثر عُرضة لتلقي صدمات الإصابة بالأمراض، وهم الأكثر تهوّرًا يعني. بتعرف الشباب يعني أقل اهتمامًا خلّينا نقول بأوامر الإتيكيت المتعلقة بغسل الإيدين والأشياء من هذا النوع، فبالتالي إمكانية إصابتهم بتكون أعلى بالأمراض. أما وشو مع كبار السن؟ كبار السن هم الفئة يعني الأكثر خلّينا نقول تضررًا حقيقة في هذه الحرب. معظم كبار السن لديهم أمراض مزمنة، وأصحاب الأمراض المزمنة يعني استطاعوا أو لم يستطيعوا الوصول إلى مراكز الرعاية الخاصة بهم والعلاج. الأدوية أيضًا كذلك الأمر. يعني في بداية الحرب كان في انقطاع من قِبَل وكالة الغوث عن تقديم خدماتها الروتينية اللي كانت تقدم أدوية الضغط والسكري والقلب وما شابه ذلك. مرضى السرطان أيضًا اللي جزء كبير منهم من كبار السن. تم قصف المستشفى التركي صداقة التركي الفلسطيني، اللي هو المستشفى الوحيد لمرضى السرطان في قطاع غزة، وأصبح المرضى مشردين يعني.
غير قادرين على تلقي العلاج الكيماوي او حتى المسكنات فالحقيقه انه فئه كبار السن هي الفئه الاكثر تعرضا للقهر والظلم في هذه الحرب، لانهم اول حاجه صعوبه الحركه لديهم، الامراض، تعرف يعني قدره الحركه اصلا لديهم يعني محدوده، وبالتالي بالفعل كانوا يعني او يعانون لحد هذه اللحظه معاناه كبيره جراء هذه الحرب الظالمه. دكتور، بعيدا عن موضوعنا في كورونا وفي هذا الموضوع، موضوع الأمراض والأوبئة أو في الإبادة تحديدا، مش عارف إذا هذا قرار إعلامي أو تحريري، بس بشعر إنه في تركيز كتير على النساء والأطفال، بس كبار السن ما أخذوا حقهم في كورونا ولا عم بأخذوا حقهم اليوم. حتى بعتقد في كورونا كان في زي كأنه تهيئة لأنه كبار السن رح يموتوا، يعني إنه مفقود الأمل منهم. للأسف هذا سوء، أنا أعتقد أنه سوء إعلامي، يعني أو خلينا نقول بقصد أو بدون قصد، لكن علينا أيضا أن ندرك أن هناك فئات أخرى يعني مهمشة، مثل المعاقين حركيا، المعاقين سمعيا وبصريا. هؤلاء الناس أيضا كمان يعني يجب التركيز عليهم بشكل كبير، لأنهم هم الفئات الأكثر يعني تعرضا للأذى من هذه الحرب أو من تلك الظروف يعني. وأنا أذكر في أحد المحاضرات ذهبت إلى أحد المراكز من ذوي الإعاقة السمعية، فأحد الأشخاص اللي كانوا حاضرين من ذوي الإعاقة ذكر لي: أنا لي عتب عليكم، هل تعلمون أنه أنتم لو ناديتوا بالميكروفون اطلعوا من بيوتكم أو ادخلوا بيوتكم أنا لن أسمع؟ أنا يعني يومها حقيقة بكيت يعني، وقلت له: حقك على راسي، وأنا سأقوم بإصدار نشرات. كنت أنا متولي أمر الإعلام في الجامعة الإسلامية بخصوص كورونا، كان في لجنة طوارئ إعلامية كنت أنا متولي إدارتها، فبالفعل أصدرنا نشرة لذوي الإعاقة بهذا الخصوص. فالحقيقة هم يعني في فئات مهمشة غالبا ما تنسى، منهم كبار السن اللي هم تيجان الرؤوس. الحقيقة يعني الأصل أنه نعتني فيهم أكثر من أي فئة. انت كمان في اشي بتعرف، لانه حتى بسياق حديثنا الان او بسياق احاديث اعلاميه مثلا كل نقاش غسيل الكلى مش موجود. يعني حاجه الناس فعليا قديش كان في فئه من الناس تحتاج الى غسيل كلى بشكل دوري. بس على الأرض موجود الدكتور عنا، يعني يا أخي كريم، يعني على الأرض موجود، يعني دائما في حديث من الإخوة في وزارة الصحة إنه لازم نوفر لهم، وتم افتتاح أعتقد إعادة افتتاح مركز تم تدميره في مستشفى الشفاء بهذا الخصوص. يعني في دائما اهتمام على الأرض، في اهتمام، لكن إعلاميا الاهتمام أقل. مم. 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 طيب دكتور، بدي أسألك عن المي مرة تانية، لأنه واضح لي أنه هي شيء مفتاحي على مستوى على مستوى المي تحديدا كبنى تحتية أو مقومات حياة في غزة. من أوائل الأشياء اللي تعاون الاحتلال مع السلطة في رام الله مع جهات دولية لإدخال مثلا بالأول ديزل عشان يشغلوا بعض موتورات المي، أو بلشت فعليا حالة الإصلاحات. بعتقد من حلقات سابقة عملتها بيّن الإشي بشهر 3 تحديدا. عاصم النبيه كان الناطق باسم بلدية غزة في حين شاركني أنه بلش الشيء من شهر 3. مع اللي أنت حكيته اليوم، مع تخوفات الاحتلال، صرت بشوف انه حتى لما دخل او عزز او سمح لوحدة من مقومات الحياة بالدخول لغزة في ظل الإبادة، هو بسياق اكبر من فكرة اللي هو مد الناس حياة، بقدر ما انه عم بحاول يحمي حاله. انا هيك بفكر صح؟ حماية نفسه من تهمة العقاب الجماعي والإبادة الجماعية. لكن الحقيقة أنه المطلع على أحوال أهل غزة يعني يعلم أنه النازحين هم تقريبا كل سكان قطاع غزة، وهناك مراكز إيواء رسمية وهناك مراكز إيواء غير رسمية، بمعنى أنه الناس لم تجد أماكن فحطت رحالها. مثلا المستشفى اللي احنا الآن بنسجل منه، هذا مستشفى الأقصى، في خيام حواليه بشكل كبير. فالوصول المياه ليس بشكل، يعني أنا أقول أنه الكيان الصهيوني فتح المجال لدخول المياه، يعني المياه دخلت لكل المواطنين. لا المياه لم تدخل لكل المواطنين، ما ولم في بنى تصلهم تحتية أصلا، بنى تحتية مدمرة أصلا. بالضبط. الناس تنقل المياه يعني جالونات، وطبعا بمعاناة شديدة، وقد تسبب لهم الأمراض أصلا في الانتظار في الشمس طويلا في هذا الحر يعني الشديد.
فبالتالي الماء بالفعل قضية عنصرية، والاحتلال يحاربنا في هذه القضية، يحاول قدر الإمكان أن يظهر بمظهر أنه يعني يسمح بدخول الماء ويدخل الماء، لكن في نفس الوقت يضيق على السكان الوصول لهذا الماء، وإلا لما قصف يعني محطات تحلية، ولا دمر بنى تحتية لهذا تدميرا يعني مقصودا، وليس تدميرا زي ما بيسموها بالإنجليزي collateral damage، يعني أضرار جانبية، وإنما تدميرا ممنهجا في هذا الموضوع. فالماء بالفعل عنصر رئيسي في حربه على أصلا قبل ما ينسحب من قطاع غزة كان يسرق المياه من خلال يعني أنابيب وضعها في المستوطنات، وتم اكتشافها يعني بعد كم سنة من قبل بعض المزارعين بالصدفة، وبعدين يعني أوقفت هذه السرقة. وضل يسرقها وقتها 2 ولا 3 يمكن، انكشف نعم الشيء صحيح. 2007 2008 صح؟ صحيح صحيح. طيب الخلط ما بين المياه والمياه العادمة أو استخدام المياه العادمة وتحليتها رح يظهر أمراض أو أوبئة لقدام تعتقد؟ مش يعني اليوم لسه ما مش قاعدين نتعاطى معها، بس لقدام رح يكون في شيء أو في لها تبعات؟ خلينا نوضح بس النقطة. هو تحلية المياه هي مياه مالحة وليست مياه عادمة، يعني مياه غير صالحة للشرب، لأن بسبب ارتفاع نسبة الأملاح فيها يقوموا بفلترتها من خلال تناضح عكسي، بسموها تقنية التناضح العكسي، فلاتر. تمام. ثم تقدم إلى الناس. الآن التلوث بالمياه العادمة ينتج إما من خلال تسرب هذه المياه إلى مصادر مياه الشرب الرئيسية، أو من خلال الأنابيب الناقلة، بصير في تسريب من أنبوب إلى أنبوب، وبالتالي بينتقل، أو من خلال سوء التخزين، أو من خلال تلوث آبار الشرب. يعني خلينا نقول إنه إمكانية وصول المياه العادمة لمياه الشرب هي إمكانية مرتفعة للغاية، ومعروف على مستوى العالم إنه المياه العادمة هي أكبر ملوث أو أكبر مصدر ملوث لمياه الشرب. هذا التلوث لا نعرف تبعاته بدقة، لكن مثال بسيط: 1 ملي من المياه العادمة، سنتي صغيرة، بيحتوي على 10 أس 9 ل10 أس 13، يعني 10 حط قدامهم 9 أصفار، أو 10 حط قدامهم 13 صفر بكتيريا أو فيروس في السنتي الواحد. فالمياه العادمة تحتوي على أنواع مختلفة وأعداد ضخمة جدا من الميكروبات. عندما تلوث مياه الشرب، احتمالية دخول ميكروبات ممرضة لهذه المياه بتكون مرتفعة للغاية. لذلك نحن دائما نقول علينا أن نضمن عدم التلوث، وإذا حدث تلوث أن نقوم بمعالجة هذا التلوث. المعالجة المستخدمة في قطاع غزة هي معالجة بالكلورة بنسبة معينة، حتى تقضي على هذه الميكروبات. المياه القادمة من الكيان الصهيوني من الشركات الإمداد المياه غالبا تحتوي على كمية الكلور، يعني مكلورة، فبالتالي نسبيا تعتبر آمنة من ناحية ميكروبيولوجية، من ناحية نوتريدها. من ناحية تاني كمان بدي أسألك عن النفايات، لأنه في مشهد واضح لي من برا أنا بشوفه بحسب الوصف إنه في نفايات منتشرة بكل مكان، ما بين السكان ما بين كذا، وما فيش إمكانية فعليا للتخلص منها. يعني عم نحكي على تراكم 11 شهر هسه. هذه شو رح يكون تبعاتها؟ عندك مجموعة من العناصر. انسى موضوع الروائح الكريهة. طبعا الروائح الكريهة عامل مهم برضو في انه السكان نفسياتهم يعني تتأثر سلبا. عندك الحشرات، الذباب اللي الآن يعني يغطي ال سطح النفايات. عندك القوارض مثل الدرذان والفئران. لديك أيضا الكلاب الضالة والقطط التي تنهش جثث الحيوانات الملقاة في اللي هو مكبات النفايات. الآن في كمان ظاهرة خطيرة جدا: الفقر المدقع الذي يعني يتعرض له كثير من الناس. جعل بعض الأطفال يعني يقومون بالنبش في هذه النفايات للبحث عن
علب بلاستيكية أو ملابس بالية أو قديمة يستصلحونها ثم يقومون ببيعها. هؤلاء الأطفال أيضا يتعرضون لهذه النفايات مباشرة بشكل مباشر. كل العوامل التي ذكرتها من حشرات زي الذباب، من بعوض، من قوارض، من كلاب ضالة، كلها تؤدي إلى انتشار الأمراض المعدية. هذا جانب. في جانب آخر، نحن مقبلون على فصل الشتاء، وقد يعني مطرت الدنيا أو السماء مرتين هذا الشهر أعتقد، إحداهما قبل يومين، وفي أظن في أول الشهر أيضا أمطرت مرة. هذا المطر يقوم بغسل هذه النفايات ويستخلص المادة الكيماوية والعضوية فيها، ثم يعني تدخل إلى التربة وقد تتسرب إلى المياه الجوفية، وهذا أيضا يضر على المدى البعيد بجودة مياه الشرب. يعني احنا غالبا مش هنفحصها للكيماويات، هنفحصها للميكروبات، وبالتالي قد تكون صالحة من الناحية الميكروبيولوجية، لكنها قد تكون ضارة من الناحية الكيميائية. فالنفايات يعني مشكلة كبيرة الصح. دكتور، استشرافا للمستقبل بعد 10 سنين 20 سنة، على فرض فعليا أنه انتهت الإبادة بكرة الصبح، في أجيال اليوم أو في أمراض أو في حالات صحية رح أنت تشوفها وتشتغل فيها على مستوى البحث والدراسة أنت وزملائك، بس قادر تستشرف فعليا خطورة الأيام هاي على الأجيال اللي عم بتولد اليوم أو بتعيشها اليوم؟ يعني من عاش ماذا سيحمل معه بعد 10 سنين و20 سنة؟ هو من ناحية الميكروبات يعني ليس الكثير إن شاء الله، نستطيع يعني خلال فترة وجيزة التعافي من هذا الموضوع، لكن على مستوى الضرر اللي حدث في التغذية، نقص المناعة عند الإنسان، ممكن الإعاقات، يعني نتكلم عن عدد مهول جدا من الإعاقات حدث بسبب هذه الحرب. قد تكون هذه يعني هي المشكلة التي يجب أن نفكر بها في المستقبل. أيضا ربما يمكن على مستوى العودة إلى الميكروبات، يعني الاستخدام المفرط للمضادات الحيوية واللامسؤول أيضا سيزيد من مشكلة مقاومة البكتيريا المحلية للمضادات الحيوية. أصلا احنا بنعاني منها منذ فترة طويلة. يمكن أنا لم أقدم نفسي بشكل جيد في البداية في هذه الجزئية. أنا مهتم جدا منذ بداية عملي في الجامعة لحد هذه اللحظة في هذا الجانب، وهو مراقبة مدى مقاومة البكتيريا للمضادات الحيوية، ومعظم الأبحاث اللي نشرتها في هذا المجال. فهناك تخوف حقيقي وجاد، ويسمى هذا التخوف الوباء الصامت الذي لا يتحدث عنه أحد. مؤخرا بدأ يعني الحديث عنه بشكل جيد في العالم، وحتى انتقل إلى يعني الدول العربية وقطاع غزة. تشكل بعض اللجان عن موضوع كيفية مكافحة هذه الظاهرة أو كيفية التعامل معها وترشيد استخدام المضادات الحيوية. هذه النقطة أو هذا الجانب أنا أخشى يعني أنه يؤثر على قدرتنا على علاج مستقبلي للأمراض المعدية، ويرجعنا لحقبة كنا تحدثنا عنها سابقا، بأنه كان الموت من الأمراض المعدية هو النصيب الأكبر له. مم. قديش تحكي لي بتقدر في أي تقدير عندك ولو يعني أولي لحجم استخدام المضادات الحيوية؟ يعني أنا دعني أقول لك يعني أنه المضادات الحيوية اللي موجودة حاليا كلها توزع مجانا، ما فيش يعني شيء يباع في الصيدليات تقريبا. فهي عيادات، وللأسف يعني لإرضاء المرضى الغاضبين في بعض الأحيان يعطى المريض المضاد الحيوي، ليس لأنه بحاجة إليه، وإنما لأنه باعتقاده أنه إذا أخذ المضاد الحيوي هو سيشفى. وأي نوع مضاد حيوي مش مهم من المضاد الحيوي اللي بدي أخذه يعني. فبالتالي هذه القضية في الوقت الحالي ظاهرة منتشرة بشكل كبير جدا. يعني بالأمس كنت في زيارة لأحد العيادات لتنسيق معهم بخصوص حملة التوعية، فدخل على الشخص اللي أنا كنت جالس معه مريض أو مرافق لمريض، بقول له يا أخي مش راضيين يكتبوا لنا المضاد الحيوي هذا. طب أنا بدي المضاد الحيوي هذا. طب الطبيب بقول لك يعني إنه مش لازم المضاد الحيوي. قال له هو مش بعرفه هو.
الطبيب إيش بيعرفه. أنا أكتب له مضاد حيوي، المهم الرجل يعني كتب له على الورقة إنه يصرفوا له، لأنه كان في حالة عصبية يعني قد يسبب أو يعني قد يحدث مشكلة، فتم إعطائه فهذه المشكلة الحقيقة إمم، متجذرة إمم، ومتأصلة مهما حاولنا إنه يعني في الوقت الحالي بالذات البعض بيعتقد إنه الدواء أو توفر دواء لديه في المنزل يعني هو منقذ للحياة، لأنه غير موجود في الصيدليات، وقد يكون متوفر اليوم وقد لا يكون متوفر غدا، وبالتالي يجب أن أحصل عليه الآن. هذه قضية للأسف يعني ساهمت في استخدام اللامسؤول والمفرط للمضادات الحيوية. إمم. دكتور، من مكان تاني على مستوى إعلامي شفنا، يعني على مستوى الصور، بعرفش قديش على مستوى الأرض، إنه في قصص من إنه الدفن غير المنظم للجثث، سواء على مستوى مقابر جماعية أو على مستوى جثث موجودة تحت الأنقاض أو في شوارع بمراحل زمنية ما. آه، حالة عدم تنظيم الدفن، يعني نتيجة الظروف اللي موجودة اليوم، هذا شو رح تخلق بعدين؟ هو الدفن في النهاية دفن يعني مش لن يكون هناك إشكالية متعلقة بالصحة، يعني قد تكون متعلقة بالأثر النفسي على أهل الميت أو الشهيد، مم. إنه لا يعرف مكان مثلا الفقيد الخاص به، وهذا موجود على فكرة بكثرة يعني. فأنا استشهد لي يعني ابن في هذه الحرب عمره 20 سنة، وعندما جاءني أحدهم معزيا فقال لي: احمد الله على أنك وجدته كاملا، احمد الله على أنك استطعت أن تصلي عليه، احمد الله أنك دفنته بيدك. يعني أصبح أنه تدفن ابنك أو الشهيد بيديك، يعني هذا أمر إيجابي وحسنة كويسة، غيرك غير قادر على فعل ذلك. لكن النقطة اللي من وجهة نظر الصحية قد تكون مزعجة ومؤلمة هي بقايا الجثث الموجودة في تحت الأنقاض. هذه قد تسبب بالفعل يعني مكرهة صحية من خلال استخدام الجراثيم لهذه الجثة كمصدر غذائي للتكاثر ومن ثم للانتشار. فدائما الجثث تؤدي للأسف يعني إلى أو عدم دفنها بطريقة صحيحة يؤدي إلى تعفنها وانتشار الجراثيم من خلالها. قديش منتشر اليوم جثث باعتقادك وهو مش الأماكن مدفونة؟ في كثير حقيقة يعني. تعرف إنه من حرب 2008 يمكن لحد الآن في جثث لم تدفن، يعني لم يعثر عليها ولم تدفن. قد تكون تآكلت تماما، قد تكون تطايرت تماما، قد تكون تعفنت تماما أو تحلبت تماما يعني. لكن ليس لدينا يعني مقدرة على تحديد. أعتقد الإحصائيات تحدث عن 8000 ل 10000 شخص مفقود، وكلمة مفقود هنا إما يكون مسجون أو يكون تحت الأنقاض. النسبة الأعظم من الرقم هذا هو تحت الأنقاض. يعني أنا أعرف عائلات كثيرة لحد هذه اللحظة لم يقوموا بإخراج ذويهم من تحت الأنقاض من شهر 11 و12 الماضي. دكتور، بدي أسألك سؤال شخصي، تفضل. بعيدا عن الأمراض والأوبئة والعلم، شو قاعدة بتغير فيك هاي الأيام؟ والله احنا يعني زي ما ذكرت أهل يعني غزة بفضل الله سبحانه وتعالى يعني تعرض في صدمات كثيرة. ربما يعني دائما الإنسان بيصير يفكر أكثر. آه، لماذا أنا على كنت مستوى منطلق؟ شخصي دكتور. ما أنا بحكي على مستوى شخصي، يعني لماذا أنت كنت منطلقا في الحياة، يعني في العمل ومنغمس في العمل، ولم مثلا تخصص وقت للتفكر في أمور الدنيا أكثر من مجرد العمل. يعني في أشياء يعني خلينا نقول بتمر في الإنسان قد تغير تفكيره، لكن قد لا تغيره تماما، يعني لأنه احنا كما ذكرت يعني تعودنا على أصبحت أكثر قدرة على الكتابة باللغة العربية يعني في الفترة هذه. كنت دائما يعني كتاباتنا باللغة الإنجليزية، فكنت أكتب حتى يوميات عن الحرب وربما أشارك فيها إن شاء الله بعد ذلك يعني. ليس الكثيرا يعني، لكن الفقد اللي تعرضنا له على المستوى الشخصي، يعني أنا من عائلتي يمكن أكثر من 200 من أقاربي ومن أهلي استشهدوا في هذه الحرب وظلموا. منهم يعني كما ذكرت لك ابني، أبناء إخوتي وأبنائهم يعني أحفاد أخي، آه، بنت أختي، بنت خالتي، ابن خالتي،
أبناء عمومتي. قبل آخر واحد كان قبل أسبوعين دكتور محمود، استشهد أيضا، كان بيبحث عن إنترنت، بيوصل بالإنترنت وبعرفش يعني تم قصفه واستشهد. فالفقد الكثير في هذه الحرب يعني بالفعل جعل الإنسان أكثر يعني زهدا فيها، وأقل انطلاقا، ويمكن أكثر حرصا على أن يقدم شيء لأهله، لجيرانه، لشعبه. يعني يمكن هذا الجانب الإيجابي من هذا الحرب، يعني من هذا الحرب. دكتور، أنا بالعادة بترك المايك لكل ضيف يعني بيحكي اللي بده إياه، سواء بسياق الحوار اللي احنا بنحكي فيه للتأكيد أو نفي، أو في شيء يمكن يعني بدك تركز عليه أو بدك تحكي لنا إياه، تشاركنا إياه. وبذات الوقت أي شيء بدك تحكيه هذه مساحتك، فعندك المايك، تفضل. وسيدي بارك الله. احنا الحقيقة انه الحوار اللي دار بيننا اليوم يعني حوار جميل ويعني عميق، اثار نقاط كثيرة ومتنوعة. انا على مستوى الشخصي من الشجون اللي اثارتني اللي هو الماء اللي تشربه هذا عندنا غير متوفر بشكل جيد وملوث. فبالتالي قمت من خلال مجموعة من الزملاء بعمل حملة تطوعية للتوعية بالأمراض المنقولة عبر الماء والغذاء، وانضم لدينا حوالي أكثر من 200 متطوع، وبفضل الله سبحانه وتعالى حملتنا منتشرة في كل القطاع، غير متواصلين جغرافيا لكن متواصلين عبر تقنيات التواصل الاجتماعي. ولدينا مركزية في منطقة الوسطى، وغطينا مجموعة كبيرة من المدارس ومراكز الإيواء، وما زالت حملتنا مستمرة ومتوسعة ومتدحرجة، بمعنى نضيف عليها مواضيع متنوعة. وأنا من هذا المنبر لا أقولها من باب الفخر أو الافتخار، ولكن أقولها من باب تشجيع الجميع على القيام بمبادرات مجتمعية نحن أحوج ما نكون لها في هذه الظرف الصعبة، رغم الخطورة ورغم يعني الصعوبات، إلا أنه معظم الشباب لديهم طاقات رائعة جدا قادرين على أنهم يحدثوا تغيير في هذا المجتمع. فأنا أدعو الجميع الحقيقة بأن يبادر ويعني لا يستسلم لهذه الظروف الصعبة. دائما الظروف الصعبة تخلق رجالا أشداء، تخلق فرصا للعمل، وبالتالي يعني نستغل هذا الوقت اللي احنا تقريبا يعني لا نعمل فيه شيئا، نستغله إن شاء الله في شيء إيجابي. شكرا جزيلا لك دكتور عبد الرؤوف، حياك الله يعطيك أستاذ ألف أحمد. عافية. الله يعافيك. بارك الله فيك.